السلام عليكم. قررتي تاخذ طوموبيل مستعملة وقلبتي فيها كل شيء، بقات لك حاجة وحده تاكد منها، هي واش داك ال kilométrage صحيح ولا مبدل. كاينين بزاف ديال الناس تيقول لك نقلبوا ال volant واش مقشر ولا لا، كاين اللي تيقول لك نشوفوا les pédales واش ممسوحين ولا لا، كاين اللي تيقول لك نشوفوا ال disques ديال ال frein الا كانوا موكولين، يعني الطوموبيله ضاربه بزاف. ولكن هذا الشيء كامل يقدر يبدلو مول الطوموبيل قبل ما يبيعها لك، حيت ما غاليش بزاف. الطريقة الوحيدة اللي تقدر تعرف بها واش ال kilométrage مبدل ولا لا سهله، غتسول هذاك السيد واش عنده دفتر الصيانة ديال هذيك الطوموبيل. الا قال لك غتمشي غتقلبو وتشوف l'historique ديال هذيك الطوموبيل، اخر vidange شحال كان فيها في ال kilométrage، وتقارن ما بين ال kilométrage اللي كاين في الطوموبيل دابا واللي كاين في دفتر الصيانه. اما لا ما لقيتيش عنده هاد دفتر الصيانه، سهله، كتهز النمرة ديال الشاسيه ديالو، كتمشي لل concession، كتقول لهم بغيت نعرف l'historique ديال هاد السيارة هادي، وهما راه كيعطيوه لك بطبيعة الحال. في حاله الا كان داك السيد ما كيديش طوموبيلته la maison، ديما كيصوبها على برا، فغتهز السيارة ديالو وغتمشي دير لها diagnostic باش يعطيك les données ديال ال calculateur اللي كيكون ديما عاقل على ال kilométrage ديال السيارة شحال فيها. واحد القضية ردوا لها البال مزيان، كاين اللي ما كيبدلش ال kilométrage ولكن كيبدل الوحدة ديال القياس من ال kilométrage لل mile، حيتاش كيكون قل. يعني طوموبيله ضاربه 100,000 كيلومتر، بال mile كتكون مثلا 62,000 mile، يعني كتكون ناقصه. ديما نردوا البال بالوحدة ديال القياس اللي طالعه لينا، واش الكيلومتر ولا ال mile. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه المعلومات ديال اليوم. ما تنساوش ديروا j'aime وتابوناو la chaîne. تهلاو.